السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شباب، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من سلسلة تعليم سكتشاب. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نبداو ان شاء الله البراتيك. دونك اون فوا كتحلوا اللوجيسيال ديالكم سكتشاب كتخرج لكم هاد الفانيتر ديال الديماراج. هذه بالنسبة لسكتشاب برو 2019. بالنسبة للناس اللي عندهم دو فيرسيون يعني قدام شوية 2017 ولا 2018 ولا قبل، غتخرج لكم بهذا الشكل هذا. دونك كتخرج لكم هاد الفانيتر ديال الديماراج مختلفه واحد شويه. يعني هاد لا فيرسيون الاخرى، هاد لا فيرسيون ديال 2019 هي فاش شونجاو يعني هاد لا فونيتر ديال الديماراج. دونك كتخرج لكم لا فونيتر عامه فيها نفس لي زيليمون. عندكم هنا لا ليسونس، عندكم هنا التمبليت. المهم عندنا هو هاد لا كاز هادي ديال التمبليت، كتضغطوا عليها كتخرج لكم هاد لا فونيتر اخرى فيها واحد لا ليست ديال لي تمبليت، كتعزلوا وحده منهم. غالبا غادي نخدموا يا اما يعني اركيتكتورال ديزاين ديال المليمتر اولا بالمتر. المهم كاينين كاع لي زونيتي، تقدروا تخدموا اما بالانش يا اما بالمتر يا اما بالمليمتر يا اما بالسنتيمتر. دونك بطبيعه الحال الناس اللي ما عندهمش لوجيسيال كنصحكم تيليشارجيوه وقلبوا في جوجل، راه داكشي موجود. سينو ما لقيتوش خليو لي ايميل، راه الايميل ديالي كاين في لاشين. كاينين 3 فيرسيون ديال لوجيسيال. كاينه لا فيرسيون اللي هي سكتشاب ميك اللي هي فيرسيون غراتويت، تقدروا تانستاليوها عندكم في بيسي غراتويتمون. اللي هي كتبقى ليميتي، لان شفتوا لا ديفيرونس ما بينها وما بين سكتشاب برو. دونك هادشي كامل نهضروا عليه في ان شاء الله في هاد لا سيري. ولكن كاينين شحال من حاجه اللي كاينه في فيرسيون برو ما كايناش فيرسيون ميك، بحال لامبورطاسيون ديال لي فيشي دي دبليو جي ولا لي فيشي كاد اون جينيرال، ولا بزاف ديال يعني لي زوبسيون اللي غادي نخدموا بهم في هاد لا سيري ما كاينينش يعني في لا فيرسيون ميك. ولكن هذا لا يمنع الناس اللي ما لقاوش كيفاش يديروا يقدروا يتيشارجيو هذا فيرسيون غراتويت فيرسيون ميك ويتبعوا معنا غير لا موديليزاسيون، يعني غيتعلموا كيفاش يستعملوا اللوجيسيال بواحد الطريقه اللي هي مبسطه. دونك ليان دو تيليشارجمون راه هو هذا، نخليه لكم في الديسكريبشن. الا دخلتوا ل sketchup.com download/make غيعطيكم هاد الفونتر هادي، كيقول لكم علاش بغيتو تستعملوا هاد سكتشاب. المهم ديروا جوست بور لو بليزير، ولا المهم عزلوا لي بغيتو هنايا في لي زوبسيون ديالكم. وهنايا كتعزلوا يعني سيستم ديكسبلوطاسيون لا بلاتفورم اللي عندكم، واش ويندوز ولا ماك. من بعد كديروا سوميتر اولا سابميت وكيعطيكم ليان دو تيليشارجمون. لوبسيون الثانيه اللي حتى هي غراتويت سميتها كتسمى سكتشاب فري. دونك اللين ديالها هو هذا app.sketchup.com، غنخليها هو في الديسكريبشن. هذا الا دخلتوا ليه كيعطيكم يعني تخدموا بلوجيسيال في وسط من الاكسبلوراتور، يعني بلا ما تانستاليو بلا والو، كيكون غير اون لين. كتدخلوا لهاد السيت وكيعطيكم هاد الانترفاس ديال اللوجيسيال فيه كاع لي فونكسيون ديال اللوجيسيال تقدروا تخدموا به يعني اللي بغيتو. كلشي هنايا كاع لي فونكسيون ديال اللوجيسيال ديالنا كاينين هنايا في هاد لا فونيتر هادي. لانكونفينيون الوحيد اللي كاين في هاد لا فيرسيون هادي هو انكم خاصكم ديما تكونوا اون لين. اون فوا تمشي لكم كونيكسيون ولا ما تكونش مكونيكتين ما كيبقاش عندكم لاكسي لهاد فيرسيون ديال ويب ديال سكتشاب. دونك كما قلنا راه جوجل فيه كلشي، ديروا واحد لا ريشيرش وقلبوا على سكتشاب برو، راه موجود داكشي. سينو راه الايميل ديالي كاين في لاشين. غادي نخدموا بالتمبليت ديال اركيتكتورال مليمترز. علاش؟ لانه المليمتر كيعطينا واحد البريسيزيون كبيره، كيعطينا واحد الحريه اننا نرسموا يعني دي جيومتري اللي شويه يكونوا ديتاي بزاف. المهم غادي نشرحوا لا ديفيرونس من بعد. اول مره كتلونسيو لوجيسيال غيخرج لكم بهذا الشكل هذا، سواء 2017 سواء 2019. المهم اي فيرسيون كتخرج لكم تقريبا بهذا الشكل هذا. كيكون فيها واحد لا بار دوتي اللي هي بهذا الشكل هذا ليميت بزاف. دونك هذه اللي كتكون فيها بوحدها. اول حاجه غنديروها دونك غادي ناكتيفي واحد لا بار دوتي اللي هي ستاندار. غديروا هنايا في هذه البلاصه اللي خاويه هنايا، ضغطوا بوطون دروا وغتمشيو ستاندرد هاد ستاندار، ضغطوا عليها. هذه كتعطيكم يعني لا فونيتر اللي كتكون نورمالمون في كاع لي لوجيسيال. هاد لي فونكسيون هادو مهمين بالنسبه لكاع لي لوجيسيال ماشي غير سكتشاب. دونك هادو بالنسبه ديال سكتشاب. اول حاجه غادي نرسم جيومتري وغادي نشرحوا كيفاش نافيغيو وسط من اللوجيسيال. دونك دابا اللي ما فهمتوش شي حاجه ماشي مشكل، الناس اللي يلاه اول مره يخدموا باللوجيسيال واخا نزرب عليكم في هاد اللقطه هادي غادي نرسم شي حاجه ماشي مشكل. واحد الشكل غادي يكون سامبل بهذا الشكل هذا باش نشرح لكم نافيغاسيون وسط من اللوجيسيال. اذا باش نافيغيو في اللوجيسيال كاين عندنا هنايا هاد لي بوطون هادو اللي كتشوفوا بربعه، غادي نشرحوهم ونشوفوا لي راكورسي ديالهم. دونك البوطون الاول اللي هو اوربيت، الا ضغطت عليه كتولي عندي هاد ليكون هادي في لاسوري عندي، وكنقدر ندور الفيو.
كندور اش من بلاصه منين كنشوف الموديل ديالي. هذا الموديل هذا راه في بلاصتو ديما بارابور البوان دوريجين، ديما هذا راه في بلاصتو ما محركش. حنا ما حركناش لومبلاسمون ديالو، ولكن غير حنا بحال حنا اللي كندورو عليه، بحال حنا اللي كنتحركوا باش كنشوفوه من زوايا مختلفه. دونك كما لاحظتوا هنايا دي زوميت وزوميت، هذه درتها بلا سوري يعني لا غوليت ديال لا سوري راه باينه. اولا تقدروا ديروها مثلا هنايا، تاخذوا هذا لوتي ديال الزوم، الا كليكيتو ودفعتو لعند لوبجي كتزوميو، كليكيتو جريتو راه كديزوميو. الناس اللي ما عندهمش يعني لا سوري اللي خدامين بيسي بورطابل، هاد لي بوطون هادو تقدروا تخدموا بهم. سينو الا كانت عندكم سوري اللي فيها 3 بوطون، يعني سوري اللي فيها لا غوليت، راه كافيه تقدروا ديروا بها كاع زعما لي زوبسيون. كاينه لوبسيون ديال لا مان، هذه لا مان كنحرك بها الفيو، يعني كنديبلاسي بها لا فيو ديالي فيرتيكالمون ولا هوريزونطالمون. هذه لوربيت كندور الفيو كنشوف يعني من زوايا اخرين. والزوم اللي هي هذه كما قلنا. دونك في حاله الا ديزوميتو بزاف، ديزوميتو ما بقاش كيبان لكم لوبجي ديالكم في الاسباس، كتضغطوا على هاد الزوم اكستنت، يعني هاد ليكون هذه كترد لكم يعني لي زوبجي ديالكم كاملين وسط من الفيو ديالكم. نفس الشيء الا زوميتو بزاف تقدروا تضغطوا عليها كترد لكم يعني لي زوبجي ديالكم كيبانوا. دونك هادشي بالنسبه للنافيغاسيون باش تعرفوا كيفاش تنافيغيو المهم في الوسط ديال اللوجيسيال. دابا غنهضروا على لا سيليكسيون. دونك لا سيليكسيون هو هاد لوتي هذا اولا اسباس. الا كنتو مثلا شي اوتي اخر ضغطوا على اسباس غادي يعطيكم هاد لوتي ديال سيليكسيون. دونك لا سيليكسيون كاين يعني طرق مختلفه للسيليكسيون. سيليكسيون عاديه كنكليكي على واحد الحاجه كتسيليكسيونها، مثلا هاد لا لين اولا هاد لا سيرفاس نكليكي عليها هي تسيليكسيونات. داكوغ يعني دوزيام ميثود ديال لا سيليكسيون هي البوكس. يعني البوكس عندنا جوج ديال انواع ديال البوكس. غنضغط مثلا في هاد البلاصه، الا ديبلاسيت اغوش ديال هذيك البلاصه فين ضغط هذه، الا ديبلاسيت على اليسار ديالها كتعطيني واحد البوكس، يعني واحد مربع اللي متكون من خطوط متقاطعه. وإلا مشيت على اليمين ديال البلاصه فين كليكيت المره الاولى كيعطيني واحد مربع اللي فيه خطوط يعني متكامله. الفرق بيناتهم هو هذا، انني الا جيت لهنايا مثلا ضغطت ودرت واحد لا سيليكسيون بخطوط متقاطعه وطلقت، كاع هادشي اللي تقاطعت معاه غيتسيليكسيونا، يعني تقاطعت مع هاد لافاس وتقاطعت مع هاد الخطوط، وحتى هادو اللي ما باينينش هنا، حتى هاد لافاس تقاطعت معاه واخا ما كانش كتبان ليا في الفيديو ديالي، هذه كذلك، وهاد لا لين حتى هي كذلك. دونك بالنسبه للسيليكسيون ديال الخطوط المتقاطعه، اي حاجه تقاطعت معها كتسيليكسيونها، واخا غير تقاطع مع نقطه وحده منها كتسيليكسيونها كما شفتوا في هاد لافاس وهاد لي لين وحتى هاد لا لين للور، حتى هاد لي فاس هادو ديال الجناب. بالنسبه لا سيليكسيون اخرى اللي هي خطوط يعني متكامله، هاد البوكس هادي، هاد لا سيليكسيون هادي الا لاحظتوا بحال ما سيليكسيونات ليا حتى شي حاجه، انا درتها هنايا وما كيبان لي حتى شي حاجه سيليكسيونات، لان هذيك البوكس اللي فيها خطوط متكامله كتسيليكسيوني غير الحوايج اللي يعني وسط من هذيك لا بوكس، يعني كومبليتمون داخلين وسط من لا بوكس. الا دورت هنا الفيديو ديالي غنلقاو بلي سيليكسيونينا هاد لا لين هادي، لانها كانت كلها يعني من هاد البوين حتى لهاد البوين كانت وسط من لا بوكس ديالي. نعاود اكزومبل اخر باش يبان. الا درت هكا شوفوا دابا انا متقاطع مع شحال من حاجه هنايا، ولكن غير الحوايج اللي داخلين كاملين في هذيك لا بوكس ديالي هما اللي يتسيليكسيوناو، يعني هذه تقاطعت معها وهذه تقاطعت معها ولا اللي نتايا، ولكن ما تسيليكسيوناوش. باغ كونطخ هادشي كامل اللي هنا تسيليكسيونا لان كلهم كانوا وسط من هذيك لا بوكس ديال لا سيليكسيون ديالي. دونك هذه بالنسبه لا سيليكسيون. دونك غادي نزيدو اوتي ديال سوبريسيون. بغيت نمسح شي حاجه باغ اكزومبل نقدر نسيليكسيونيها هذه كما قلنا، ونضغط بوطون سوبريمي في الكلافي ديالي. اون فوا سوبريميت هذيك لا لين راه تسوبريمات لا لين، تسوبريماو كاع لي سيرفاس اللي لاصقين معها، يعني لونجيتودينال لي سيرفاس اللي ملاصقين معها على الطول ديال لا لين. كاينه ميثود اخرى للسوبريسيون، يا اما سوبريمي بالكلافي كما قلنا بوطون سوبريمي، يا اما ناخذ لوتي ديال لا غوم اللي هو هذا الريزر ناخذوه. دونك بغيت نسوبريمي مثلا واحد لا لين، غادي نجي غنضغط عليها فوالا كتسوبريمو، نضغط على حتى هي كتسوبريمو. بغيت نسوبريمي بليزيور يعني اونتيتي، غادي نجي هنايا مثلا غنضغط في الفراغ ونبقى ضاغط ونجر، غندوز فوق من هذوك لي زونتيتي كاملين اللي بغيتهم يتسوبريمو كما كتشوفوا معايا هنايا. اي حاجه دوزت فوق منها كتولي بالزرق، يعني اون فوا غادي نطلق كاع داكشي اللي بالزرق غيتسوبريم، هذوك لي لين اللي بالزرق غيتسوبريماو.
بالتالي هذوك لي ليني تسوبريمو غيتسوبريمو هذوك لي فاس لي لاصقين معاهم، دونك كاع داكشي اللي كان في هذا الكوتي هذا غيتسوبريمو. دونك هذه هي لا ميثود ديال نافيغاسيون ديال سيليكسيون ديال سوبريسيون ديال يعني لي زونتيتي ديالنا. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نكريو هاد لي زونتيتي، يعني كيفاش غنكريو هذيك لا جيومتري وشنو هما لي زوتي اللي غنخدموا بهم الى اخره. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو هذه، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايه ونبداو في الموديلين ديالنا ان شاء الله. السلام عليكم.